كنتمنى تكونوا مزيانين. كما كتشوفوا انا جيتكم بواحد فيديو جديد ديال الكيفلاج لمنع تسريب المياه. كما كتشوفوا الكيفلاج صالح باش ما كيخرجش الماء من la piscine، هو داير بحال كدوز البلاستيك. كما كتشوفوا دابا هذا هو ال piscine ديالنا باقي ما تخدمش، وحنا راه بدينا دابا بالبوليستير شعره. هاد البوليستير شعره كيصلح كنلحمو به البيطون ما بين البيطون والبلاستيك ديال القادوس. كما كتشوفوا اي حاجة ديال البلاستيك اللي كاينه في البيطون كنديروها له باش حيتاش داك سميتو داك الشق اللي كيكون ما بين البيطون والبلاستيك غيدوز الماء. كما كتشوفوا هانتوما كلشي على ما يرام. البوليستير شعره هو راه مصنوع من الدجاج مطحون وكيخدمو عاوتاني بطريقتهم. هانتوما وبعد ما كملنا داك البوليستير شعره ديال القوات غسلنا la piscine وحيدنا منو الوسخ، حيتاش ما يمكنش يبقى فيها شي حاجة ديال الوسخ بحال التراب بحال مثلا. ودابا احنا في ال première couche ديال سميتو ديال الكيفلاج. هاد ال première couche كيصلح للتقابي، كيسد لنا دوك التقابي اللي كاينين في البيطون، حيتاش اي بيطون واخا يكون فيه ال vibreur واخا يتدارلو ال vibreur وسميتو ضروري كيبقاو دوك التقيبات صغار. هانتوما كتشوفو هو على ملي كيبس هاد سميتو راه كيولي بلاستيك، يعني ما كيخليش الماء يدوز. كما كتشوفو الكيفلاج راه فيه 4 les couches، حنا دابا في ال couche الثاني. كما كتشوفو ال couche الثاني ها هو ال couche الثاني فيه الروز الكياس الرقيق ال zéro والرملة والسيكا البودرة والسيكا لاتكس. هانتوما كتشوفو كلشي دورنا ليه الدريساج كامل، لا الحيوط لا الارض. هانتوما كتشوفو الدريساج، حتى الدريساج ما خصوش يكون فيه الصرج، باش كيبغي القانون ديالو حتى هو. هانتوما كتشوفو هو تسالى دابا الدريساج كلشي مزيان. نتسناو دابا، خصنا نتسناو حتى يبس، يعني 24 ساعة حتى الغد ليه باش يمكن لينا نديرو ال couche الثالث. ها كما كتشوفو هذا هو ال couche الثالث. تنديرو دوك الشراطي كنشرطوه باش ملي تبغي دير الفورما ديال الزليج والدريساج باش يشد فيها مزيان. نتوما كتشوفو يعني ما يمكنش ديرو ملس. الكيفلاج مهم la piscine، مهم جدا، حيتاش ما يمكنش دير الزليج فوق سميتو فوق البيطون direct، يعني خصك ضروري دير الكيفلاج. كما كتشوفو دابا راه fini كلشي مزيان. احنا بدينا ان شاء الله في ال couche الرابع. ال couche الرابع راه داير نيت بحال ال couche الاول، حيتاش ممكن تكون فيها شي شق ما كتبانش بالعين. يعني ضروري ندوزو له سميتو. ضروري. وملي دوزو له المسائل ديالو. ال couche الرابع هو هذا اللي تسالى. ال couche الرابع كنعمروه بالماء، كيدوز بعدا واحد 48 ساعة، وكنعمروه بالماء باش يشرب، باش ال cuvelage يشرب مزيان ال cuvelage. كما كتشوفو دابا راه تسالى كلشي مزيان. ودابا احنا بدينا في التعمار ديالو، عمروه بالماء باش يشربو الحيوطة. زاج ملي كيعمر بالماء يعني حتى الا شفتو راه ناقص واحد شوية، راه غير شرب الحيوطة شربو. المهم كما كتشوفو هو كيعمر، الله يسخر فيه ان شاء الله، يسخر اي واحد. وكنتمنى الخير لكل واحد. شكرا لكم بزاف وفرجة ممتعة حتى الفيديو الجديد ان شاء الله.